هنعمل مع بعض بقى النهارده زي ما انتم شايفين كده ايه بقى فراخ الكنتاكي الحلوه دي قوي قوي قوي. والله العظيم مش هتفرقها عن المصنع، ما شاء الله السر بتاع المصنع كله عندنا ان شاء الله باذن الله. اعرفك ازاي تعمليها بطريقه كويسه جدا وطريقه سهله جدا جدا جدا، وازاي اعرفك ما تبقاش فيها زفاره ولا اي حاجه خالص، وكمان مش هتشرب منك زيت بالتتبيله اللي احنا هنعملها لها دي بالظبط. يا ريت بقى لو اول مره بتشوفيني تضغطي زر الاشتراك بتاعي وتفعلي زر الجرس يوصلك مني كل جديد، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه انا جبت الفراخ بتاعتنا فتحتها بالسكينه زي ما انتم شايفين كده، طبعا بعد ما غسلتها كويس جدا ونقعتها بملح وليمون وشويه دقيق كمان ونضفتها كويس جدا جدا. بعد كده بقى جيت عملت لها محلول الملح ده كده وبيتها فيه حوالي ليله. طبعا زي ما انتم شايفين كده المحلول الملح بتاعنا انا حطيت فيه ايه بقى، حطيت فيه ورق لوري وحبهان، وحطيت فيه معلقتين من الخل، وحطيت معلقتين من الملح ومعلقتين من السكر وعصره من الليمون، ونقعتها لحد لما طلعت الميه اللي هي المدممه دي او الدم اللي فيها ده كده، وبقت حلوه قوي. عندنا بقى الكريسبي ده كده يا حبايب قلبي، طبعا لازم نحطه مع التتبيله عشان يدينا طعم او سر سر الايه اللي هو بيدينا الطعم والريحه وسر المصنع، لان هو الكريسبي ده كده معمول للايه اللي هو الكنتاكي الكفر من بره، بس احنا بقى هنزود عليه بقى حاجات من عندنا هتبقى جميله جدا. زي ما انتم شايفين كده انا جبت شويه من الدقيق، كوبايه حوالي كوبايه ونص كده من الدقيق اهم، وبدات ان انا احط عليهم بقى ايه البهارات بتاعتي، عباره عن ايه بقى، عن كركم وكاري وتوم باودر وبصل باودر وبابريكا وشطه لو انت عايزه تحط شطه. بصي بقى ظبطي كده وخلي الايه وخلي الدقيق بتاعك يبقى شارب من كل ده، وبعد كده اقسمي الدقيق بقى بتاعك على ايه، على طبقين. الطبق الاولاني كده اهو هنسيبه، والطبق الثاني هنحط عليه بقى شويه من الايه، من الميه، عشان عايزين نعمله زي عجينه البانكيك كده. هتشوفي دلوقتي معايا انت وهي. بصوا بقى اهو زي ما احنا شايفين، بصوا كده تفضلي تقلبي فيه كده لحد لما يبقى زي عجينه البانكيك كده او زي عجينه الكريب كده. تمام اهو زي ما احنا شايفين كده. كل شويه احط ميه، اضيف الميه لحد لما ما اضيفش الميه مره واحده علشان ما يبصش مني او ما احتاجش دقيق تاني او اهدر في الايه، في الخامات بتاعتي. بصوا زي ما احنا شايفين اهو، بدات ان انا واحده واحده كده لحد لما اوصل للي انا عايزاه. شايفين طعم الريحه بتاعتها دلوقتي كده كانت والله العظيم جميله جدا جدا جدا. الريحه بتاعت الخلطه بتاعتنا تحفه تحفه تحفه. جربوا الخلطه بتاعتنا دي باذن الله كده هتبقى جميله معاكم. اهو بعد كده بقى هبتدي ان انا هتبل بقى فيها الفراخ بتاعتي كلها زي ما هتشوفوا دلوقتي معايا كده. طبعا الكميه بتاعت الدقيق او الكميه بتاعت الخلطه اللي انت بتعمليها دي بتكون على حسب الكميه اللي عندك. تمام كده. انا طبعا كان عندي كيلو ونص، حوالي كيلو ونص من الدبابيس، ما شاء الله قوه الا بالله، كانت حلوه قوي يعني، كان ما شاء الله حجمها حلو، كانت ما شاء الله ملزلزه وحلوه كده. تمام. هنشوف دلوقتي كده اهو معانا، هبتدي ان انا انزلها في الخلطه كده كلها كده مع بعضها لحد لما تشرب من التتبيله بتاعتها. حاول تبقى حوالي يعني ايه ربع ساعه كده ولا 10 دقايق، لحد لما اعمل ايه، لحد لما اعمل الرز بتاعنا. طبعا انا عملت معاها رز بالخلطه الكبد والقوانص والحاجات دي كده، بصراحه برده كان جميل جدا. هعمله لكم ان شاء الله باذن الله في فيديو تاني، عشان انا مش عايزه اطول عليكم الفيديوهات، عشان الفيديو يبقى قصير كده ودمه خفيف معانا. عشان كده حبايبي الحلوين اللي بيتابعوني يتفرجوا على الفيديوهات كلها، عشان هتبقى يعني ايه يتفرجوا على الفيديو من اوله لاخره. وطبعا ما ينسوش يضغطوا اللايك بتاعهم عشان يفرحني كده، بيفرحني جدا جدا لما بشوف اللايكات بتاعتكم، وكمان التعليقات الحلوه منكم بتفرحني. والف الف الف شكر لكل متابعيني وكل الناس اللي بتتابعني من بره مصر ومن خارج مصر كمان. الف شكر لكم جدا يا حبايب قلبي، والله العظيم بصراحه بتفتحوا نفسي ان انا انزل لكم فيديوهات كتير، وكمان التعليقات بتاعتكم بتبقى حلوه جدا وبتفرحني والله العظيم كتير قوي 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 قوي. طبعا زي ما احنا شايفين كده انا بدات ان انا ايه، ان انا طبعا دلوقتي رحت اشتغلت في الرز بقى، وبعد لما خلصت الرز رجعت تاني للايه، للفراخ بتاعتنا. كانت شربت شويه من التتبيله كده. طبعا حتى هي لو ما شربتش من التتبيله قوي فببدا ان انا اخد التتبيله عليها كده وبدخلها في الانسجه بتاعتها من جوه، اللي هي القطع اللي انا مقطعاها دي. بصوا زي ما احنا شايفين كده اهو الحتت اللي انا مقطعاها من السكينه كده بدخل فيها انا التتبيله كده زي ما انتم شايفين اهو. بعد كده طبعا بجيب معايا ايه حاجه بغطا بقى، او ممكن تنقلي اللي هو الخليط ده في كيس، الكيس اللي هو كيس التلاجة ده. بصوا بقى هبتدي ان انا اقلبها كده معاها تديني نفس التمويجه، او نفس اللي هي الايه شكل الكفر من بره كده بتاعت الايه، بتاع الفراخ الكنتاكي زي ما انتم شايفين كده دلوقتي. بصوا اهو ببتدي ان انا اقلبها كده. لو انت مش عندك الحلل بتاع التلاجة دي اللي هي مغطى، ممكن تجيبي زي ما انا قلت لكم دلوقتي كيس تلاجة وتحطي فيه الايه الخليط بتاعك ده كده، وتحطي فيه الايه قطعه الفراخ بتاعتك، ولازم تعملي قطعه بقطعه عشان يديكي نفس التمويجه اللي هي او الكفر الخارجي للفراخ اللي هي الكوكي زي ما احنا هنشوف دلوقتي مع بعض كده اهو، او الفراخ الكنتاكي زي ما انتم بتقولوا عليها يعني الطريقه بتاعتها سهله جدا.
بصوا بقى ببتدي ان انا اجيب، شايفين الطبق بتاعنا مشبر ازاي؟ الميه دي من الفريزر، ميه ساقعه من الفريزر او فيها تلج. ببتدي انزل بسرعه كده وابتدي اطلعها على طول، احطها في الايه، في الكفر تاني، وبدوبها زي ما هشوف دلوقتي معايا اهو. بصوا كده بقى، هعمل واحده وبعد كده بنزلها في الزيت على طول. هعمل معاكم واحده تانية عشان التوضيح اكتر، لان دي ما صورتهاش كامله يعني، ان انا وانا بحطها في الميه وبطلعها تاني. فهعمل معاكم واحده تانية كده للتوضيح، ايه تبقى اسهل شويه معاكم. بصوا زي ما انا قلت لكم دلوقتي كده، بصوا دخلت فيها كل الايه، كل الخلطه بتاعتي في الانسجه اللي هي المفتوحه بتاعتها دي، عشان كمان تشيل معانا من الايه، من الكفر بتاعنا، والكميه بتاعه الكفر تبقى حلوه كده وكبيره. تمام زي ما احنا شايفين كده اهو. بدات ان انا احط بقى في الخليط بتاعنا ده كده اهو. هبتدي ان انا اقلبه كده عشان ما يلزقش في الغطا بتاعي تاني ويبقى مش كويس اهو. ابتدي اقلبه بقى كده واحده واحده زي ما احنا شايفين اهو مع بعض. وهبتدي ان انا ايه، ان انا برضو نفس الحكايه كده، ان انا إيه اديله كده تقلبتين كده في الحله بتاعتي اللي هي بتاعه التلاجة دي زي ما احنا شايفين كده. وبعد كده هبتدي ان انا اطلعه معاكم كده، احطه فين؟ احطه في الميه المتلجه معانا اهو. على فكره انا كنت حطيت فيها مكعبين تلج كده عشان ايه، تفضل متلجه ومحافظه على التلج بتاعها يا حبايب قلبي. بصوا بقى بديت ان انا احطها كده في الميه اهو بسرعه كده، بسرعه بسرعه، وبقوم مطلعاها كده ومصفياها وحطاها تاني في التتبيله بتاعتي اهو. وببتدي ان انا ايه، ان انا اديها برده كده كده بقى. الكفر بتاعي بيبقى شايل كميه كبيره وكميه حلوه من الايه، الفراخ بتاعتي قصدي، بتبقى شايله كفر من الكفر كميه حلوه زي ما انتم شايفين كده، او شفتها في بدايه الفيديو كده. ما شاء الله لا قوه الا بالله، جميله جدا جدا جدا. بصوا بقى شكلها عامله ازاي، التعريجه بتاعتها كلها جميله وما شاء الله كلها حلوه قوي. او الكفر بتاعها من بره بصوا عامل ازاي اهو، شايفين كده اهو. الكفر بتاعها حلو قوي. هنحطها بقى في الزيت جنب اختها بقى كده، شوفوا اهو. طبعا لازم يكون الزيت غزير ويكون سخن، وبعد كده بقى بنغطي عليه، ما بنوطيش النار يا جماعه، ما توطيش النار، لازم الكفر بتاعها. اسمعوا بقى القرمشه معانا اهي، مقرمشه وجميله جدا. كنت بدوق كده، كانت حلوه قوي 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 زي ما احنا شايفين مع بعض اهو. بصوا بقى هبتدي ان انا ايه، ان انا افتح لكم واحده كده. بصوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، مقرمشه جدا جدا جدا، من كتر ما هي مقرمشه مش عارفه ان انا ايه، ان انا اتحكم فيها واقطعها. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا شايفين ما شاء الله لا قوه الا بالله، ومستويه جدا جدا جدا. شايفين عامله ازاي؟ ولا الله اكبر فيها دم ولا اي حاجه من دي؟ شايفين مستويه وجميله جدا ازاي؟ بصوا اهي. ليه بقى؟ لان احنا فتحناها، احنا لما فتحناها بالسكينه كده، كام تفتيحه كده من الوشين بتوعها. طبعا لازم يدخل لها الايه، الزيت بيدخل لها جوه وبيسويها وبتبقى جميله زي ما انتم شايفين كده. بصوا القطعه بتاعتنا طالعه ما شاء الله جميله ازاي. شايفين مقرمشه بقى وطعمها تحفه بجد يا جماعه، كان طعمها تحفه تحفه تحفه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ دي فراخ كوكي دي ولا مش فراخ كنتاكي دي قصدي، ولا مش فراخ كنتاكي اهي زي ما انتم شايفين. ده بقى كان الطبق النهائي بتاعنا، عملناه بنفس الطريقه دي كده. حطيت عليه فلفل كده وعملته قلب صغير، وحطيت كام قطعه خيار. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش في اللايك والشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.